يعني لمعة النار من رأفت الجبل. الله أكبر، قصف على ميليشيات الشبيحة. قصف بقذائف الجيش الحر على ميليشيات الشبيحة على حاجز الحمامات. تنام بتشوف تغطى يعني؟